الدراري، السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. المهم الاخوان، قبل ما نعطيكم التوقعات تاع اليوم، بالنسبة للتوقعات ديال البارح، ها هو الفيديو. عطيناكم جوج وريقات في الفيديو نقيين، راه دخلوا بجوج بالصحة والراحة اللي لعبوا معانا. والتفاعل راه ناقص الخوت. شوفوا les j'aime، خمسة les j'aime. وكان شي واحد كيدربز وكيعطيكم في الماتشات راه وصلتوها شي 100 j'aime ولا 200 j'aime، ولكن حنا كنبغيو نعطيكم شي حاجة اللي نقية تخلص. زيدوا الاخوان في الفيديو، ها هما الماتشات اللي عطيناكم البارح، ها هما الماتشات اللي عطيناكم البارح. ها هي الورقة الأولى الإخوان اللي عطيناكم البارح، ها هي فيها ثلاثة les matchs كلهم B، راه دخلو ثلاثة، ثلاثة دخلو. تاع تشيلسي دخل في ال mi-temps الأولى، ديال دورتموند في ال mi-temps الأولى، ديال ليفربول تا هو دخل B. ورقة فيها 150 غادي 424. ندوزو للورقة الثانية. ها هي الورقة الثانية تا هي ملعوبة ب150 فيها 500 درهم. الماتش ديال الخيتافي راه دخل 2-1، ديال أرسنال 1-0 دخل، وديال الأتلتيكو 1-0. جوج وريقات نقيين حنا ليكم راه دخلو، ها هما الخوت. ندوزو، ها الورقة الأولى، ها الورقة الثانية، هادي ديال الأول البارح اللي حنا ليكم، ها الورقة الثانية. المهم الإخوان، نعطيكم التوقعات ديال اليوم، واخا التفاعل راه مكاينش ولكن ماشي مشكل. هانتوما الإخوان، اليوم إن شاء الله ندير لكم ورقة نقية، ماتشات مدروسين، خمسة les matchs غنحطوهم لكم في ورقة. عندكم الإخوان هاد الماتش ديال أندرليخت، راس finale. هاد الماتش الإخوان ديال الدنمارك، ديال أودسون فرنس B، ماركو بجوج. عندكم هاد الماتش هذا راس finale تا هو. عندكم الإخوان الماتش ديال مدريد، demi finale. وعندكم الماتش ديال امبولي وساسولو، total البيوت 2-3 في الماتش. ورقة نقية، خمسة les matchs، 150 فيها 992 درهم، نقولو 1000 درهم. المهم الخوت، يلاه تحياتي ليكم. كيما كنقول لكم ديما، اللي كيلعب mise كبير بغا شي حاجة نقية تخلص، راه نخليكم رقم الواتساب في الوصف، تواصل معايا، ونخليكم lien ديال ال groupe gratuit اللي بغا يدخل ليه.